يا ولد قالوا اكو حريق، قالوا اكو حريق هسه بالمنطقة، وانا ايدي والكاميرا. هسه لا تقربنا يا ولد، انا اطق عليك واخر شوي. والله اطق عليك كامل. لا ما اطق احسن لك. طقتني طقتني. هاي ترى tire مو؟ اي tire. هسه اجت الاطفائيه بعد ما طفيناها، يعني نوكلت. يمكن هسه خبرهم مرتضى. اي ما يدرون. يشوفون يا حارق يا حارق كاميرا. هاي السيارة احترقت بمنطقتنا وما قدرنا نلحق نطفيها الى ان ماعت هاي السيارة، وخابرنا الدفاع المدني الاطفاء واجوا طفوها. واحنا يعني طفيناها بالبداية لان ما حد خابرهم حتى يجون من وقت. شوفوا احنا بيتنا تقريبا سابع بيت، هذاك هو، يعني للاسف ما لحقنا عليه. لا والله مع الاسف صفوكم وتحترق. اي ما حد خابرهم، غير ما حد خابرهم من وقت، ما حد خابرهم. السبب الرئيسي اللي خلى الدفاع المدني يتاخر عن هاي السيارة انه اكو ابو تاكسي ومرة كبيرة بالعمر رايحين للدفاع المدني، قايل لهم اكو سيارة محروقة بفلان منطقة، يعني ما محددين المكان بالمضبوط، الى ان واحد من الجوارين هنا اسمه مرتضى مخابرهم ومعطيهم العنوان، وهسه يلا اجوا. فالدفاع المدني ما يتاخر، وانما ما عنده المعلومة الكافيه عن مكان الحريق. والسلام عليكم، والله يعوض اصحاب السيارة.